السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير جميعا. الأول مرة يشوف قناتي بقى ما ينساش ان هو يشترك في القناة لو مش مشترك، ولو مشترك بقى يشوف الفيديو للآخر ويعمل لايك منه، يفرحني ويبسطني. وشكرا لكم، انا بحبكم جدا جدا. النهارده ان شاء الله زي ما انتم شايفين كده معايا جندوفلي او بلح البحر، او البقلاويز زي ما بتسموه يعني. تمام كده، كل بلد بيبقى ليها اسم مسميه. احنا عندنا المشهور اكتر بالجندوفلي. تمام كده، زي ما انتم شايفين اهوت انا منقعاه في ميه اهوت في الحوض اهوت. وطبعا ايه لازم يتنقع في الميه، وقبل ما يتنقع يتغسل كذا مره، 3 4 5 مرات. تمام، ويتنقع في ميه بملح و... وبرضو نغير عليه الميه. تمام، نسيبه كده منقوع في الميه ديت زي حوالي كده ايه ربع ساعه كده ولا حاجه. تمام كده، ونغير عليه الميه زي ما قلت لكم، لانه بيبقى فيه زي ايه رمله كده، فلازم يطلع. تمام كده، شايفين بعد ما سيبته كده ربع ساعه اهوت، ربع ساعة او تلت ساعة كده في المية. شايفين لون المية اتغير ازاي؟ هو كده ايه بدأ خلاص يفتح معايا. وده طبعا جندوفلي طازة. تعرفوا ان هو طازة او مش طازة ازاي؟ تعرفوه لو مش طازة هيبقى عايم كده على وش المية منه حبات. دي حبات بتبقى مش طازة، فاسدة، فتاخدوها طبعا ترموها. وطبعا الجندوفلي اهوت بصوا، اما تيجوا تغسلوه بقى الغسل الاخير قبل ما نعمله على البوتاجاز بقى ونسويه وكده، نشيله بايدينا كده. تمام كده، وتحت برضو ميه جاريه زي ما انتم شايفين كده اهو. شايفين؟ ما نفضيش الميه ونشيله كله، عشان في ارضيه البلاستيكه اللي معانا دي او البوله ديت بيبقى فيها رمله، فاحنا مش عايزينها. تمام كده، شايفين اهو؟ نشيله بالطريقه ديت، ما نفضيش الميه ونحطه كله مره واحده في الطبق، عشان لو في اي رمله لسه باقيه فيه نبقى اتاكدنا وضمنا انها خرجت منه. نغسله كده بالطريقه ديت. الجندوفلي ده اكله جميله جدا، بيبقى طبق جميل جدا، وبيبقى ليه شويه شوربه بقى للناس العشاق الحاجات البحريه وكده. والجندوفلي ده بيبقى ليه شويه شوربه ممتازين ممتازين اهوت. طبعا احنا الخطوه ديت بننقعه في الميه، بنغسله بالميه طبعا زي ما قلت لكم عشان الرمله اللي فيه تخرج، وبننقعه في الميه بالملح عشان خاطر يفتح مننا، عشان الرمله دي تنزل. وايه، ونبدا بقى ايه نخش على الخطوه اللي بعديها بقى، مرحله التسويه. ودي طبعا مرحله سهله خالص جدا جدا. انا حبيت اوريكم النقطه ديت الغسيل، لان الجندوفلي اهم مرحله في التسويه فيه الغسيل. تمام كده اهوت، شايفين بعد ما نقعناه فتح ازاي؟ عمل تفتيحات فيه، شايفين اهيت؟ بحاول اوريها لكم التفتيحات دي بقى. خلاص كده هو كده خرج الرمله اللي فيه. وديت الجندوفلية اللي معايا ديت او البقلاويز اللي معايا ده كويس حلو قوي وطازه وزي الفل اهوت. نحاول بقى ايه، لو لقيتوا واحده كده مش مفتوحه ما اتفتحتش، خلاص ناخدها نرميها. يبقى هي ما تحاولوش انتوا تفتحوها او تعملوها، لان هي لو بيبقى فيها رمل وفيها طين وحاجات فنرميها على طول. تمام كده. بس بعد كده بقى ايه، بعد ما غسلناه بقى هنحضر بقى ايه المرحله اللي بعديها. مرحله بقى الايه الخضار اللي احنا بقى ايه هنعمل بيه الجندوفلي بتاعنا الجميل ده. او قبل بقى ما نخش بقى في مرحله التسويه، ما تنسوش بقى بالله عليكم تعملوا لي لايك حلو منكم وتشوفوا الفيديو بتاعي كله. انا ما بحاولش والله اكتر عليكم في فيديوهات يا جماعه، فبالله عليكم حاولوا ساعدوني شويه في المشاهدات، وانا بحبكم جدا جدا جدا. والناس اللي بتشوفني ومش مشترك في القناه يا ريت تنوروني بالاشتراك عشان العيله بتاعتي تكبر. وبس كده وشكرا ليكم. بس بعد كده بقى خلاص حضرنا الخضار بقى معانا. الخضار اللي معانا عباره عن بصلايه مقطعه بالطريقه دي، ومعايا فلفل اخضر وطماطمايه وجزرايه وايه وليمونيه مقسومه نصين. تمام كده. والجندوفلي بقى ايه بهاراته سهله وبسيطه جدا، هو ملح وكمون وايه وتومه 3 فصوص من الثوم مدقوقين. بس كده، ما ملهوش بهارات اكتر من كده. وطريقته سهله جدا وبسيطه، وما بياخدش 5 دقايق قعدت في التسويه، هم يا دوبك 5 دقايق ويبقى جاهز على طول. هنجيب بقى معانا حله على البوتاجاز، والحله بتاعتنا ديت هنحط فيها
معلقه من الزيت. تمام كده. وهنحط بقى ايه التوم بتاعنا اللي احنا دقينه، 4 فصوص توم او 3 فصوص توم احنا دقينهم. هنديهم كده تقليبه واحده في الزيت، تقليبه او تقليبتين، مش هنكتر، احنا مش هنحمرها ولا كلام ده تصفيره ولا اي حاجه. لا، احنا هنحطها وهنديها تقليبه واحده بس كده في الزيت بتاعنا. تمام كده. وبعد ما نديها تقليبه هننزل بايه بقى؟ بالجندوفلي بتاعنا، نديله برضو تقليبه كده معانا. تمام كده يا حبايبي. وبعد ما نديله تقليبه بقى هننزل بالخضار اهوت. ما تنسوش بالله عليكم، والله الفيديو ده جميل جدا جدا وفي بهجه كده وحاجات حلوه. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وتشوفوه كله بقى وتسعدوني، وربنا يخليكم ليا، انا بحبكم قوي قوي قوي. اهوت شايفين؟ بديها تقليبه بسيطه خالص، ولا هحمرها ولا اي حاجه. اللايك بقى يا حلوين بالله عليكم، ما تنسوش بقى تبسطوني. والجندوفلي ده على فكرة الكيلو منه ب40 جنيه اهوت. بعد بقى ما انزله كله كده معايا في الحله بتاعتي ديت، هنزل بقى بالخضار اللي احنا عملناه، البصلايه والطماطمايه والفلفل والجزرايه. تمام كده. في ناس على فكره ما بتحبش تعمله، ما بتحطش البصل، تضيفه. ده على حسب رغبه كل واحد، اللي حابب يضيفه او ما يضيفوش، كل واحد على حسب رغبته. بس والله العظيم بيبقى بالخضار طعمه تحفه تحفه. عايزه اكد عليكم في نقطه مهمه جدا جدا. الجندوفلي ده نجاحه نقطتين اتنين. اول نقطه لمرحله الغسيل اللي احنا قلنا عليها في الاول، والمرحله التانية الجندوفلي بيقعد على البوتاجاز بالظبط بالدقيقه او بالثانيه، بحددها لكم 5 دقايق. 5 دقايق بالظبط. تمام كده. بالكتير خالص هم 7 دقايق، ما يزيدش عن 7 دقايق يا جماعة، لحظة واحدة. لانه لو اتأخر على البوتاجاز عن 7 دقايق لحظة واحدة هيبقى مش حلو، هيجلد معانا، يبقى عامل زي الكاوتش كده، ما يبقاش حلو خالص. هو ما بياخدش سوا 5 دقايق بالظبط. بس كده عصرت الليمونية بتاعتي، واحط التوابل اللي هو الملح والكمون، وهديها تقليبه واغطي عليها. تمام. انا هنا ضفت معلقه واحده بس من الميه عشان انا بحب الشوربه بتاع الجندوفلي. تمام كده. بس انتوا ما تضيفوش ميه، لو حابين بتحبوا الشوربه ضيفوا معلقه واحده بس من الميه. تمام كده. هو كده هيديني شوربه جميله جدا مع الخضار، هينزل العصاره بتاعته مع الجندوفلي وكده، والله هيديني شوربه تحفه تحفه تحفه. تمام كده. وهنغطي عليه الحله ونسيبه بالظبط. بصوا الساعه تبقى موجوده في ايديكم، هم 5 دقايق مفيش اكتر منهم. يوم ما تكتروا وتتاخروا عليه هم 7 دقايق بالظبط. تمام كده. خلاص بقى غطينا عليه الحله بتاعتنا اهيت، وهنسيبه بقى الايه ال5 دقايق او ال7 دقايق بالكتير خالص اهوت. بعد 7 دقايق او 5 دقايق بالظبط الجندوفلي بتاعنا شايفينه ما شاء الله فتح كله بقى جميل جدا ومستوي. عايزه اقول لكم بقى اي جندوفليه تقابلكم ما اتفتحتش هنا في التسويه ترموها فورا، ما تحاولوش برضو تفتحوها. تمام كده. خلاص انا فضيته كله في طبق واحد اهوت. انتوا بقى على حسب رغبتكم ممكن تفضوا الجندوفلي في طبق والشوربه في طبق تاني، كل واحد على حسب رغبته، على حسب ما هو بيحب. شايفين؟ صراحة كان صابح وجميل جدا جدا، وفيديو بجد يستاهل منكم ان انتوا تشوفوه كله وتعملوا له لايك وجميل جدا جدا على سفرة الاسماك. والله ما شاء الله عليه. والشوربة بتاعته بقى عايز اقول لكم حاجة كده واو يعني، ما شاء الله يعني. ما تنسوش بقى تعملوا لايك بقى للفيديو بتاعي وتشوفوه بقى زي ما قلت لكم دايما. بستحلفكم بالله بقى تساعدوني شويه في المشاهدات، وشكرا ليكم، وانا بحبكم جدا جدا. واي حد منكم محتاج مني اي حاجه يقول لي عليها وانا تحت امره. بس كده، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.